مواطن، يعني عندك الحق في حاجات وفي حاجات ما عندكش حق. مواطن تونسي، مواطن الشعب التونسي. الناس الكل عليها أن تقوم بواجبها الوطني على أحسن ما يرام حتى تنطبق عليها الكلمة هذه، كلمة المواطن. قاسم مشترك بيناتنا هو في الحرية، في التعايش، في الثقافة، في التنقل، في احترام رأي الفرد للآخر. احنا bon مازلنا بعاد برشا على المواطنة، entre parenthèses عبيد، يعني ما يمارسوش حقوقهم الكل، اولهم حق التعبير وحق الاختلاف، donc اختلفنا الدنيا تقلبت. ال citoyenneté معناها عندك des droits et des devoirs، فيها surtout le respect de l'autre. ما يعرفوش معنى المواطنة malheureusement، vérité sincère، ما يعرفوش معنى المواطنة. المواطنة هي مساواة، حرية وكرامة. المواطنة هي باختصار شديد وبكل بساطة معرفتك بحقوقك اللي تنظمها القوانين الموجودة في البلاد، والتزامك ومعرفتك بواجباتك، واجباتك تجاه المجتمع متاعك، الدولة متاعك، الناس اللي عايشين معك بصفة معناها عامة.